جماعة، كما على بالكم اليوم الجمعة، وكما كل جمعة كاينة مسيرة، وما حاش نحبسوا المسيرات على جال هذيك الخدعة تاع الكورونا ولا ما على باليش. عندك الحق. الإعلام شكون هذا؟ عبايش تبعتك انت، شتك جاي موراه. كيف؟ معليش كمل، عندنا الحق عندنا الحق. عندك الحق، كاينه منها. على بالنا كاع بلي الكورونا خرطي خرطي. كورونا وسيلة لإلهاء الشعب وما حاش يحشونا. خرطي يا خرطي. ما تحشوناش ما تحشوناش ما تحشوناش خرطي ما تحشوناش. اي الو اي الو اي كيف؟ وي ما كيف راك؟ والله عباش كاع واش بيع باك بيع الباع، كنت راقد خلات عليا كاع الحال. انا جا كنت راح سبيط. راك تشوف الحالة. ايه كيف اخواتي؟ كورونا طايره على بالكم. كيفاه؟ واش قال؟ المهم نروح سبيطار انايا اتهلا. عصر التكنولوجيا كل شيء ولا سهل، تحكي مع اصحابك من الدار، تخدم من الدار، وزيد ال réseau ديما كاين. بصح التقنية هذه سيطرت على حياتنا وكاين بزاف ولاو مدمنين عليها. mais ما تقلقش، معانا كاين الحل. حنا نعرفوا وقتاش نحبسوا لك les messages، ووقتاش نحبسوا ديك الخدمة، ووقتاش نحو لك ال signal. كل هذا لمصلحة الزبون. انفصالات الجزائر تعرف واش تسحق. سعادتكم وراحتكم وصحتكم هما الأساس. انفصالات الجزائر خياركم الوحيد، خاطرش كاين غير حنا. على جالك بلوكاتني، على جالك صدقتني، على جالك. انفصالات الجزائر خيارك الوحيد. غنو خان او جاي. على بالي حسين خان، هذاك موحى خان واحد بزاف. انا تشوزي خان. لانه خان الله يمشي بالعقل. ما فهمتش حسين خان، ما عرفتش كيف راه يديرها. خان واعر. انا تشوزي خان. غانو خان نتيرو عليه. لا يا حمار حتى الحق اللي عندنا. OK. جماعة ابداو تيرو عليه، ابدا. غانو خان واش يموت؟ ما على باليش، انا نتيرو عليه، انا ما مش قيسو. انا تشوزي خان، انا تشوزي خان. هيبك فان. غانو خان، انا هربوا غانو خان. جماعة واش غانو خان يا اخو؟ علاه جبتني الاطلال تاع القرية تاعنا؟ يا حسين خان، كان واحد السر عندي بزاف وانا نحوس نقوله لك، بصح ما عنديش ال courage. يا غانو خان افتح قلبك، ياك تعرف باللي احنا كبرنا في نفس القرية. قول واش عندك، انت اخويا اللي ما ولدتوش يما. حسين خان ما نقدرش نكون خوك. حسين خان انا هو بابك. حبس انت قدي في العمر، كبير عليا بشهرين موح. خان ما على باليش، سقسي المخرج. خانو اللعبة هذه تبان انتيك. عجبتك؟ بعثها لي نلعبوها. مليح. شارط. شارط، بعثها لي في شارط. شارط قصدك شارط؟ انا دخلت فيها ابعثها. شحالك؟ جاك شارط واش تحتاج؟ نحب نبعث غير jeu برك الا معيش زعما. تبعث jeu، idée مليحة هذيك، mais واش رايك في idée خير؟ مراجعة هاتف كوندور P8 كحل وفي anti-choc. يعني دوك شكون مازال يدير مراجعة لتليفون كوندور؟ يعني والله حاجة بات تسمى شي تاع تليفونات نتوما. معليش واش رايك في رقصة الفضائي؟ Dame tu cosita, dame tu cosita, اي dame tu cosita. لا اني نحوس نبعث له jeu برك، هذا ماك ماهيش حوس على المراجعات وماهيش حوس على الرقص تاع الفضائية. نعم باش شنو هذاك؟ تسماك باغي لعبة؟ شوف واش رايك في meilleure لعبة؟ تشوزي يقفز، تشوزي صوت. هيا خلينا نبعثوا لعبة، انت قلقتني يا. لا سير ماش حاب لعب تشوزي يقفز، يعني اعداء النجاح انتم، يلا تحبوش ديروا الخير. يلا معليش شوف، افتح بلوتوث، زيد GPS، اعطي l'adresse تاعك وين تسكن، زيد les comptes CCP، اسم باباك، اسم يماك، الفريجيدير تاعكم واش فيه الداخل. اسمع ال jeu تاعك خليها عندك ما تبعثليش، راني تقلقت c'est bon وراني رايح. تشوزي يقفز من نيتك. الله في روحك. اسمع هذاك ال jeu تاع تشوزي يقفز كيفاه؟ ايه واتساب. I am فوزي #تشوزي، I am deep، I am عميق. دوك نحكي لكم حياتي العميقة. وشنو هو الذوق الموسيقي تاعك؟ واش نقول لك bro، ال musique تاعي جايبها مليح. نحب نسمع بيلي عليش، الحاج اكس، ما نسمعش انا تاع المريولين هذو ماميدو وجماعته هنايا. انا تاع الهيها، انا لازم يحطوني الهيها، انا بلاصتي ماشي هنايا. منين راك تستوحي في اللبسه تاعك؟ What the hell bro، باينة من الامريكان. شوف معايا basket امريكانيه فيها نجوم تاع الامريكان، سروال مطاشي مقطع، تريكو عريض عليا، قلمونه فوق الكاسكيطه. What's up bro، راك تشوف فيا style امريكان، بلاصتي ماشي هنايا. Bro نقولك انا نحب نريح هنايا parce que ما كاش الغاشي، وهنا نلقى ال inner peace تاعي. كيما راك تشوف طبيعة، تتخلوى، تريح وحدك. كيما تعرف العميقين ديما يريحوا وحدهم ويتخلوا وبعد على الغاشي. كيف حتى وليت عميق؟ شوف bro، كانت عندي مدامتي خانتني مع باستي في وقت شده، ما لقيت غير الحاج XXXTentacion. ان شاء الله كي يروح لامريكا قبرو هو الحاجة الاولى اللي نزورها. انا عميق، انا عميق، انا عميق، انا عميق، انا عميق، انا عميق. السلام عليكم. Hi bro، باش تخليني ندخل وحدي؟ راح تخلوه بيت الخالة ماشي خير؟ كاين شعب يا اخي. شنو ديروا؟ ال documentaire على المعاقين ذهنيا. الله يجيب الشفاء ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. هيا بالله، هيا هيا الشكم، هيا لا. السلام عليكم. عندك السكر؟ عندي اياه. ربي يجيب لك شفاء. ها؟ يوم ما قستهاش النكتة هذه غامله جايحه قديمة، جايبها من 2012، قديمة عسل تاع فرعون. Déjà نهضر عليك نتايا، عباك شنو نتايا؟ نتايا مربع مكعب قهوي حبه كيوي، انت بلاستيك في les groupes تاع 48 ولاية. Déjà نقول لك على بالك صبرت. شوف نتايا هذه اللي تسحقها، راك تشوف هذه جا مزاقه عليك انت. Déjà نقول لك عود ردها لي، ما تستاهلهاش كاع، ما تستاهلش. جيبها له، جيبها. جا نقول لك راك مبلوكي من الحال، ماش كاع تولي لنا، ما جيش نابروفيل. هيا خرج مني واحد ال norme، هيا تفكي الجايع كبير وما عندكش في راسك. هيا روح من هيا، هيا راح يبلعك فوق اسود ان شاء الله. روح صب، راك تعاود لي لنا، ديري عليك. ها واش بيك تبكي؟ مات خويا، توجع على بالك، تجي فيك وما تجيش فيا. لا كيفاه؟ واش قلت؟ معليش، هذه هي الدنيا، البقاء للأقوى. كون فيهم لي مات نور الدين. لا لا جمال، الحمد لله ما جاش في نوردي. والله غير نور الدين les hommes يدينا للبحر، خلينا نلعبو play، يلعب معنا les matchs، والله les hommes. Mais هذاك جمال هذاك والله راهم عمرو به الجبانه دوك. واش ديروا زيادة في الدنيا هذه؟ عقب هذاك ابراهيم الصام، براهيم بابا. المهم عندكم Play quatre، انايا نتايا نور الدين داركم، يماك دينا الفطور. واش رايك؟ افرح افرح. واش بيك؟ واش بيك؟ بارد نتايا. واش بيك؟ واش بيك؟ واش بيك هكذا؟ واش بنادم نتايا؟ واش بنادم نتايا؟ واش بنادم؟ خلاص خلاص. شو تبعو نتا كاع؟ واش بيك؟ الو، ما دخلتي؟ شكون خالتي؟ جميلة. الحمد لله تجي فيكم ما تجيش فينا. المهم واش درتو الفطور يا؟ الو، كوباتينا. واش بيهم الناس؟ ال batterie وماتت. راك سير بيت بحر لك هنايا. هنايا واش كاين يدير القطة هنا؟ واش كان يدير؟ ديتو يمشي يتمشى شوية، يتنفس شوية هواء. يتنفس هواء. اصبر اصبر، انت واش كنت دير هنايا؟ ولا جبتو لهنايا؟ جبتو تنفس شوية هواء، جبتو يتمسى شوية، خاق في الدار خرجتو شوية. كيف تخلي القطعة عندي وتدي لي هكذا؟ واش خوت بحر بحر خلاص. وجهك صحيح من العبد، بلع فمك. شوف قول الحق، واش صرا القط تاعي؟ واش صرالو؟ مات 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 القط، مات القط تاعك. ما سمعتكش مليح. مات مات. وكيفاه مات؟ وجهه طاح في الرهج، السم تاع الفيران. نعم جا الاجل تاعو، الله يرحمه. الحيوانات ما تقولش الله يرحمه. مات. توجع الضربة. ما قلت له يلعب في الجنينة. الجنينة. روح معليش، القط مات. والكناري وين راح؟ راه يلعب في الجنين. راه يلعب في الجنين. يلعب في الجنينة. مع القط واقيل. راه يلعب في الجنينة مع القط. يلعب مع القط. مات الكناري، مات. خو جاك شكون اللي يربي كناري مع القط؟ ما تجاش كاع معانا، شغل تلبس قمجه مع شورت، شكون اللي يلبس قمجه مع شورت؟ تربي زواج مع القط، la faute تاعك خو، la faute تاعك، ما تقولي والو. طب بنادم انت كيف شكون يدير في confiance باش calme؟ انا calme، انا ما تتكلماش. قط مات، كناري مات، نلعبوا في الجنينة. وتريكو تاع البارسا اللي سنية ميسي في 2009 وين راه؟ تريكو راه بالك وبالك تقول لي تريكو راه يلعب في الجنينة. لا لا ما كنتش راح نقول يلعب في الجنين، راه معلق في الجنين. كان معلق في الجنين ما قبل ما يضرب فيها الريح، ومن بعد تريكو خبط في الكاجه تاع زاوش، الكاجه تاع زاوش طاحت، زاوش خرج طار، ومن بعد القط كي شاف زاوش يطير راح صوت عليه كلاه، القط كي كلا زاوش طاح في الرهج، ومن بعد بلع هذاك الرهج ومات زاوش ومات القط ومات تريكو. نعم كل صور تاعي محيك، اما قصة واحد اسطورية Final Destination يا صاحبي، تاثر الفراش هاي محيك. راسي وجعني. خلينا نفهم مليح. تسمى القط. قط. فطر بالكناري. فطر بالكناري. وراها كلا السم. الرهج تاع الفيران. وتريكو ولا كفن تاعهم. تقدر تقول سبحان الله شغل. انت صاحبي انت ما ضربكش، انت ما ضربكش. لا لا قصر باك قصر باك. مش خسارة في زاك، خسارة في زاك، مش خسارة في كناري. معليش معليش. اسمع اتكلم. شو نلعبوا بهذاك البلايكات اللي خيتو عندي في الدار. لا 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 خطيك راه يلعب في الجنين. كيفاه؟ وما يحشوناش ما يحشوناش ما يحشوناش. واش بيك عبد ورد الله؟ قهوتنا قهوتنا. انا تشوزي خان. والله على بالي علاه يضحك، اقسم بالله ما على بالي علاه، والله ما. شو كي حيقول لك انا باباك؟ هذيك حيقول لي شكون انا باباك؟ انا بابا انا. هاي hashtag I am تشوزي. هاي هاشتاج. لا لا شكون اللي مات فيه؟ نور الدين. لا لا جمال. الحمد لله جات كيما كي جات. لا ولا عندك زاوش وكنار، شكون اللي يربي زاوش مع كنار؟ ما جاياش قلت تلبس قميص مع. عندك شي رسالة تقدمها تشوزي للجمهور الكريم تاعنا؟ كاين بزاف عباد عم يشوفوا فيك، كاش 10 عباد هكذاك ولا واش حاب تقول لهم؟ خلاص cut action. لا تخدعك الكلمات اللطيفة، وخذ الحقيقة من أفواه المواقف.